الورد والياسمين من مدينة طنجه. احلى سلام واحلى كلام لاعز الاصدقاء ديالي، تحياتي لكم من هذا المنبر. واليوم ان شاء الله غدوزوا معنا واحد ال vlog اللي زوين ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. قبل ما نبداو ال vlog ديالنا هذا النهار، ما تنساوش بحال ديما les likes، subscribe، تفعيل الجرس، وتخليو لي les beaux commentaires ديالكم. vlog غيدوز حماق وزوين avec ma copine ديالي كنزه، هي هذه كنعرفكم بها. اليوم منتظره الضحك، النشاط، واللي ليها ليها مولاها ربي، وجو زوين. Hi les amis، coucou. وغنطيحوا واحد شوية الشحمه bien sûr. هي غطيحونا. Bien sûr. المهم ان شاء الله غادي نحافظوا على الرشاقه ديالتنا. Comme d'habitude، حيت انا مولفه صراحة sport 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 sport. ايوا اختي عطاكم شي مصيبه. شوف طالعه واحد طالعه وكنهج وكنهضر. زيدا مولفه sport، طالعه في العقبة وكتنزل. Okay. واه هيا بشهادة كنزة صراحة هي يوميا كندير sport. قولي قولي الصراحة، تكذبيش. هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ المهم شوفوا معايا الحركات اللي غادي نعلمكم ان شاء الله و تشوفوا معاها غادي تخرج عليكم. تبعوا الطريقة اللي غندير وان شاء الله غتولي عندكم 85 كيلو باذن الله. شميشه غزاله فنه كتهبل. Bien sûr راه ليا الشرف انني نعلمها ونتريني بها واحد شوية، وغتشوفوا الفرق ان شاء الله كيفاش غتولي كنزه. انت بتتكلم جد؟ Bien sûr غادي تزادي ان شاء الله. تبعيني تبعي الماكلة والريجيم اللي كنعطيك. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ يا سلام. المهم تبعي الماكلة. كاين الطواجن. تبعي الماكلة والريجيم اللي كنعطيك بنتي باش ان شاء الله ما يكون الخير. شوفوا واش تعرفوا هاد البلاصة ولا لا. يلا كنزه نجري ولا بلاتي؟ لي بيتي. يا ويلي انا راه كنحشم. استغفر الله. ايه واش غيدير الواحد؟ المهم عندنا ما نديرو، مكتوب الله كيتصرف. ولا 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 ولا. المهم نتوما غيتبعوا هذا الفيديو وان شاء الله ما غيكون غير الخير، غتوليو حوته. هذا الخبز تبعه. ما تكتب ما تكتب ما تكتب. ولا ياك كنزه؟ غتوليو بطبوطه. لا لا، هذه بشهادة الجميع. قولي الصراحه، حيدي دابا التريكي. اوي اوي. هادشي راه كاين صراحة، bien sûr راه كاين، ثقة كاملة في النفس. يا وانا كنت دايرك ما ضمتي ça va ça va، يا وانتي خلاطه واللي جاي جر ça va ça va. الله يتجوع. شوفوا السميشه غزاله، المنظر هائل رائع. لا عرفتوا هاد البلاصة قولوها لي في les commentaires، شنو سميت هاد البلاصة. ولا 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 كيعيدوا مي مي. كنزه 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 كتجري جري كنزه. يلا l'entraînement اللي وريتك يلاه. المهم شوية ديال le souffle ضروري، كناخذوا شهيق زفير. انا عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. الله يعاونك المعلم. Ça va ça va، ايوا انا كنت دايرك ما ضمتي ça va. هذه بعض الحركات الرياضية اللي غادي تستافدوا منها طبيعة الحال. انا راه ما سخفتش واخا هكاك. واخا انا كاع ما سخفت انا. لا كي جاتك الحركات الرياضية اللي وريتك؟ احلى صباح، احلى صباح غزال. ملي تسمعوا هذا الصوت هذا عليا وعلاش الغلطة؟ ماشي الغلطة، الغلطة. يلا نمشيو دابا نكملوا ال tour ديالنا. غنديروا ال tour du monde. يا العائلة غنعملوا ال tour du monde. صافي يلا بقاو معنا حتى الاخر غتشوفوا كيفاش غنولي رشيقه في دقيقة. الله الحلاوة دي ربنا يخليك. موت بسم الله يعطيكم شي مصيبة. متينقع قيسة مسميمات انا بومبا انا بونكوسا. dédicace ليك اختي ميمي، راك عزيزه. انا بومبا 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 زين زين زين. شوفهم انا ورده علي ورده. والله الا انا بومبا انا قوقه. موتا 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 موتا. Mon bébé d'amour شراه ليا 4x4 وقال لي الطبيب خاصك تمشي وداك الشيء علاش وطقطق وداك الشيء. ايوا يا اختي. تحية للناس ديال النظافة صراحة الله، والله الا تحية كبيرة ليهم، حيت لولاهم لما كانت هاد المدينة نقية. والله الا غزاله هاد المدينة، كتعجبني غير بالنقاوه ديالتها، لا في الشارع ديالها لا في الزناق لا في الدروبه، نقية تبارك الله. كذبتوا علينا وقلتوا الحب مزيان وكل شيء. دابا غادي ندوزو على القنطرة اللي قريبه المحطة القديمة. راه قلتها لك بقاي تعذبي. والله الا تمشينا هاد النهار مازالين كنجريو، والله ما حسينا بالوقت. شوفوا قنطرة كنت غادي نعنق اعطيه كبير، عطية على عيني عطية. صراحة الواحد هو اللي يخرج معايا صراحة الله، كنفوج شوية ياك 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 هاكاك. شتي ظريفة هاد البنت درويشة، ما عمرها سلعة ما كتخافش هاكاك. الله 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 الله. بينا خاف علينا وذاك الغفل راح اليوم فرق بعد بالي بينا، خاف علينا راك عزيز علينا وعزيز والله العزيز. إنها الجروة، إنها تخرج لسانها. لا يا حبيبتي، إنه الجرو. I love it. Love it. So cute. You are my baby. You are my lady. My only lady. Oh señorita, my lady. راه حتى انا ديك الحلقة شدتني الصباح. اقول لي الطاجين راه صالح، راه ما صالحش الطاجين في الليل. الطاجين كليتو انا ما شحال من ساعة. خوتي دخلنا عليكم بالله، شاهدوا معايا بالحق. واش كاين عباد الله شي واحد كيتعشى بالطاجين؟ كيفاش انسان غادي يصبح؟ البارحة ديري لي واحد الطاجين ما نعرفش ليكم، شهوة منه. وانا نقطة الضعف ديالي. ما عندناش علاش نديرو الريجيم. واخا ديروا الريجيم اصاحبتي باش انا ندير الريجيم، اما لا بقاو بغات ياكلوا. سيده باغا طيح كل شي، طيحه طيحه العظومه. والله حتى حرام عليهم، والله الا كنتناقض انا كنتناقض معاك في هذا ال geste هذا، راه ما كتقدرش. لا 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 لا، ما متفقاش معاك بتاع كنزه. طاجين كتلقى راسها كتقول ما صالحش، كتقول لك غير ندوق، تلقى راسها سالات من الطاجين. الطاجين ما صالحش، والله ما صالح شي حاجة. ما صالحلكش، صالح لينا. لا ودي خلينا غنتفاهموا، غنقول لك خليني غنقول لك غنشرح لك شنو المضرة ديالو. واش انا كنصح فيك وكنقول لك داكشي ديال الصحة ديالك، وانت كتفتي. لا والو، والله الا لاصق في الطاجين، يا سلام، ما نقول لكمش عليه. والله حتى غزال، هو ماشي غزال، ولكن راه اليوم راه صبحات فينا الحرقة ونايضين كنديروا ال sport وباقيين ما فاطرينش. من بني ما كذا حتى بلاصة طورو، اش من ال passage فين الشبع فيهم. واخا قطع. ولا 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 désolé، شتي كنحقرة. ايوا نكون ندوي معاك، سمعي لي الله يرضي على بنتي. ما كاين ما سمعي لي، راه هضرنا في هذا الموضوع هذا، راه هضرنا في هذا ال sujet هذا، راه العشاب اللي راه ما صالحش عباد الله. حيدوا عليا العشاب باش ما نبقاش انا ناكل. راه اليوم واش كنضربك على يدك انا؟ لا ما تعشاش، ما تعشاش، ما بغيتيش تعشاي ما تعشاش. انت كديري ريجيم، انا علاش غندير régime؟ donc دابا حنا قربنا لبلاصه طورو، جرينا عيينا سخفنا، غادي نتمشاو كنقضيو شغلنا en même temps كنجريو والله العظيم، حيت بغيت نسافر لدارنا ان شاء الله في هاد fin de week-end، راس العام كيف ما كتعرفوا. نكملوا l'entraînement ديالنا. المهم جينا انا وكنزه دابا غادي نفطروا ان شاء الله ونكملوا ال vlog ديالنا، يخليكم معنا. باقيين بلا فطور، نديرو la marche، ضروري نديرو شوية la marche كدا ونعتقو راسنا شي شوية، راه حنا باقيين بالجوع. Donc وصلنا لنهاية ال vlog ديالنا. مني فطرنا حنا راجعين دابا فحالنا للدار، ندوزو نهار اخر ونتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله. ما تنساوش بحال ديما التشجيع ديالكم حبابي. bye bye.